شفتي يا فاطمة خيتي، ما كاش وحده حاذقه كيما هاك من امهات التلاميذ، تقول نوض نحمي حسوه قهوة نبعثها مع بني معروف l'école. الاستاذات مساكين مخاليق، يشفوا نهار طول وهما يجراو ويذبحوا عقاب الذر، حقا ما راهم يديروا في والو. نهار طول هما حاكمين ذاك القوطي تاع التليفون ويطلعوا في المنشورات. هات اللي ويناه اللي سامع بينا. كي عارفه يحكي لي بوي، حقا هو ثاني كان استاذ في نفس l'école اللي انا قاري فيه حنا دركي، دا la retraite يا حسراه، وقت القفله في وقت الثمانينات قبل ما نزيدو احنا قاعدتين. قال لك شنهي سعفه قهوة وهد حبيبات سفنج ومسمن. هات اللي قال لك قصع قصعه رايحة قصعه جاية، كل يوم يبعثوا مع واحد من الذر قصعه. هذا طعام بالحم، هذا مردود بالهرماس، هذا مهراز صفيتي بالبن، هذه شخشوخه بالدجاج، هذه عصيده بالدهان، هذا رفيس، هذا كعبوش. هات اللي قالك خيرات ربي، الخير فاضل لنا، ما لقاش ويناه اللي ياكلو. هات لا كاش ما بقات نية، كاش ما بقى معروف، هات لو راسك راحت الدنيا خلاص.